السلام عليكم اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كنتمنىكم تكونوا في صحه جيده ان شاء الله، ومرحبا بكم معايا في قناه كويزين جميله. اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نصوبوا بريوش شكل اخر جديد، كيجي زوين وكيجي لذيذ بزاف وكيجي قطني وهشيش. غندوزو المقادير. عندنا نص كيلو ديال الدقيق الابيض، نص كاس ديال الزيت، جوج بيضات، عندنا 250 غرام ديال الحليب، 3 المعالق كبار ديال السكر، عندنا كيس ديال الخميره حلويات 8 غرام، معلقه كبيره ديال الكاكاو، عندنا معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، كيس ديال الفاني. غندوزو دابا الطريقه. نشدو 250 غرام ديال الحليب، غنحطوها في الاناء، غادي نزيدو عليه معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، وغنزيدو 3 المعالق كبار ديال السنيده. غادي نحركوهم ونخليهم يتفاعلوا واحد 3 دقائق. بعد ما تفاعل معنا الخميره مع السكر والحليب، دابا غادي نزيدو بيضه، نصف كاس ديال الزيت، غادي نحركوهم حتى يتخلطوا كلشي، كيس ديال الفاني، غادي نزيدو الدقيق، والدقيق راه مغربل، غنزيدو بشويه بشويه. غادي نحيدو الطغاب اليدوي، غادي نزيدو الدقيق، كيس ديال الخميره ديال 8 غرام، غادي نجمعو نبقاو نخلطو حتى تجمع لينا العجين. بعد ما تجمعات لينا دابا العجين، غادي نقسموها على جوج، غادي نحطو النصف هنا والنصف غادي نخليوه هنايا، غنخليوه على جنب. غادي ناخدو النصف الثاني، غادي نديرو ليه كاكاو ونجمعوه بالكاكاو معلقه. خلطناها كلها، ودابا غادي نغطيوها بالسلوفان هي العجين الابيض. درنا النص فيه الشوكولات والنص الابيض، غادي نغطيوه في السلوفان وغادي نخليوه حتى يتضاعف الحجم ديالو في الخموريه ونرجعو معكم. العجينه هي خمرات لينا، غادي نكوروهم كويرات صغار، يعني ديال الشوكولات غنكوروها كويرات صغار، يعني غير صغار ماشي كبار بزاف، بحال هذا الشكل. نحطو هنا راهم خامرين، وحتى البيضين غادي نكوروهم كويرات، غادي يعطيو واحد الشكل وواحد الجماليه زوينه في البريوش. غادي نبقاو مستمرين حتى نكملو. غنشكلو كويرات بيضين حتى همايا. درنا 6 كويرات ديال الشوكولات صغار، ودرنا وحده كبر منهم، يعني وحده كبر من هاد 6، وغنديروا نفس الشكل ديال كويرات بيضين حتى همايا. غادي نديروا 6 صغار وغادي نديروا وحده بيضه.
غنبقاو مستمرين هكايا حتى نكملوا كلشي، وغادي نخليهم واحد 5 دقائق يرتاحوا ونرجعوا معكم. ما دازت 5 دقائق دابا غادي نبداو نطلقوها بالمدلك. وهذه الكريمه ديال الشوكولاط راه فايته مصوبه معكم، وعندي في الفيديو يعني اللي بغاها يشوفها. يعني كندير هنايا واحد 250 غرام ديال رابع ديال الحليب، كندير عليها معلقه كبيره ديال النشا، كنزيد عليها 2 معالق كبار ديال السكر سنيده، كنزيد عليها 2 معالق ديال الكاكاو، كنخلطهم مع الحليب مزيان، ثم كنديرهم فوق البوطه يعني في الطيب ديال الغاز حتى كتعقد لينا الكريمه. ومن بعد كنفرغوها هكايا وتنغطيوها بالبلاستيكه حتى نديروها في الثلاجه حتى كتبرد وتجمد وتولي لنا بحال هذا الشكل يعني كريمه. دابا غادي نبداو على بركه الله، غادي ناخذ كره وحده، غادي نسرحوها بالمدلك بحال هكايا، نسرحوها نحلوها شويه من العرض والطول يعني بحال هكايا. كنجيب شويه ديال الشوكولاط كنحطو هنايا شويه يعني جاد معلقه هكا. كنجيب الجراره كندير خطيطات من هنايا بحال هكا بهذا الشكل، ثم تلف العجين بحال هكا بحال هكا، كنلفو بحال هكايا كتعطينا على هذا الشكل. كنجيبو اللاطه الصينيه ديال الفرن هي هذه دهنتها بالزبده، تنحط عليها هذا المول الصغير وتنحطها هنايا على جنب وتنخليها بحال هكايا. غادي ندير وحده اخرى ديال الشوكولاط، نعاود معكم وحده ديال الشوكولاط نسرحوها بالمدلك هكا، نعطيوها شويه في العرض هكا، نزيدوها شويه في العرض ثم تناخدو الجراره تنديرو اشرطه هكا، ثم تناخدو معلقه ديال الكريمه ديال الشوكولاط كنحطوها هنايا وتنبقاو نلفو نسدوها ونلفو بحال هذا الشكل بحال هذا. كنجيبو الصينيه ديال الفرن تنحطوها هنايا بحال هكا، غنبقاو مستمرين حتى نكمل كلشي ونرجع معكم. بعد ما كملناهم بقاو لينا هاد الكرات 2 كبار، هادو غادي نسرحوهم باش نديروهم هنا في الوسط. دابا غادي تشوفوا كيفاش غنديرو. غنسرحو الاولى هكا، غادي نحطوها هنايا، غادي نسرحو الثانيه ديال الشوكولاط غادي نشدو البيضه العجين الابيض بحال هكا، غادي نحطو عليه ديال الشوكولاط، غادي نشيلو باش نقادو بحال هكايا باش ما يجيناش البيض غالب على الشوكولاط. قادوه مزيان
من بعد غادي نسرحوه بالمدلك بحال غادي نسرحوه مزيان بحال هكا. اشنو غادي نديرو دابا؟ غادي نشدو هاد القطعه، غادي نقطعو من هنا، يعني ما غاديش نوصلو للنص ديالها. غنبقاو مستمرين حتى نكملو. غادي نجيبو شويه ديال الشكلاط، غادي ندهنو هنايا، يعني ندهنو مزيان هكا. صافي. ومن بعد غادي نبداو نلويو على هذا الشكل. يعني يبدا عمرو الشكلاط ماشي مشكل، غنبقاو نلفو نسحو الشكلاط بحال هكا، نبقاو نلفو حتى نكملو اللفه بحال هكا. من بعد غادي نحيدو هاد المول الصغيور اللي طاب هنايا. غادي نشد هادي، غادي نبقى نلوي فيها بحال هكا على حاجه، يعني الشكل ديالها بحال الحلزون بحال هكا. وغادي نخشيها هنايا بحال هكا. غادي نخليها تخمر، غادي نعطيها الوقت ديالها ديال الخموريه حتى يضاعف الحجم ديالها، يضاعف ونرجع معكم. بعد ما خمرات لينا غنديروا ليها البيض. شديت بيضه، زدت عليها شويه ديال الحليب، غادي نطربوها دابا مزيان، وغادي ندهنوا البريو، غادي نبداو ندهنوا فيها بالبيض. راه خمرات لينا مزيان. ندهنوه مزيان. شعلنا الفران على درجة حرارة 180، شعلنا من الفوق ومن التحت. غادي نخليوها طيب يعني 30 دقيقة حتى تحمر لينا مزيان، تشد اللون ديالها. هذا هو البريوش بعد ما طاب، كيجي هكايا، كيجي زوين وكيجي لذيذ ومعمر بالكريمه ديال الشوكولات. كنتمنى تجربوه، وهشيش وقطني. وما تنسوش في اشتراك قناه كويزين جميله وتضغطوا على الجرس باش نوصل لكم الجديد. ودابا غادي نفتح معكم وحده باش تشوفوا. ودهنتو من هنايا بالكوفيتير، يعني بالعسل ولا كوفيتير باش يعطي هاد اللمعان اللي كاين. وغادي نقطع معكم دابا شويه باش تشوفوا. بسم الله. يعني هانتوما كتشوفوا بانه راه صادق وهشيش. يعني هانتوما الكريمه ديال الشوكولات يعني كتجي غزاله
عامره من هنايا وسائحه من هنايا. كنتمنى تجربوه وما تنساوش في اشتراك قناه كويزين جميله وتضغطوا على الجرس باش نوصل لكم الجديد. وانتهت الوصفه اليوم، الى وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.